شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وخير. هلا حبايبنا، شلونكم؟ اليوم ان شاء الله راح نحتفل بعيد ميلاد ارسلاني، وصار عمره ارسلاني 3 سنوات. هذا هو ارسلاني، شوفوا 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 ارسلاني. Say hi، happy birthday ارسلان. بوسه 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 بوسه. اي فدوه، بعد بوسه بعد بوسه حبيبي. ما مسوي له حفلة وعيد ميلاد وهاي السوالف، اجينا برا هنا راح نسوي صور، نصور هيجي صورة عائلية بعيد ميلاده، وبعدين راح نروح لبيتنا ونقص الكيك، ونقص الكيكة هناك. فتعالوا معنا، خليني اوريكم الاجواء شلون احنا ناخذ صور. خليني اخليكم هنا، انا خليتكم على ال tripod راح تشوفون. ايه طالعين، شوفوا. طبعا عندي هذا ال ring light صغير، هذا مالت التليفون، جبته هنا برا على مود يمسك التليفون، وعندي هذا جاي وياه. شوفوا هذا كلش مفيد ان نحط التليفون وهناك نقعد وناخذ صور. فهسه خليكم معانا وشوفوا شلون راح نصور. ما ادري عاد الكاميرا خاف تطيح، انا اثبت لكم اياها علشان تشوفونا. انا راح اخلي هذه الكاميرا مفتوحة هنا واحنا راح نصور، وراح تشوفون شلون التصوير او اجواء التصوير مع العائلة، نقول له هذا اقعد هذا اوقف وما الى ذلك. Okay يلا يا حبابين سمعوا الكلام يا حبابي. طبعا انا استخدم حاليا التليفون، تصويره كلش روعه اللي هو الايفون 12 Pro. وايد احب وايد احب الصور مالته. اي ارسلان، يلا يلا Okay عاد تعال منا هنا اشوف احسن. Okay Yes، تعال انت بعد منا. يزن تطلي. Okay طبعا عندنا emergency قاعد نسوي الحيطان. He's the birthday boy, he can do anything he wants. Yeah, he can do that too. He's the birthday boy. يا سلام، هاي بس بقانونكم انتو. Okay خليني يزن اوقف شوية منك بعيد، خليني اخذ لك صوره انت وايلان على ما بابا يخلص. باوع لي، باوع، تعال وين رايح؟ تعال تعال تعال. تمام، اصلا عندك ميلو cut ميلو cut تعال. اصلا انا go ماما. Birthday boy. Please ماما go، يلا go. Go with يزن. صورة with يزن. Go بابا. صورة يلا. Go حبيبي، صورة. صورة ويا بعدين with ايان. يلا يلا go with ايان. Go يلا. With ايان. Okay. يلا اوقف، نزل هدومك. Drop your hand, fix your shirt. Yeah, here you have your pocket. Okay, يلا. يلا. Look at me. No, here, this one. Yeah. Like that. Yeah. Oops. حولي. بدي تعالي أرسلاني. Look at me. Up, up, up. Here, here, here. Mama phone. أرسلان, look to mom. Look to mama. أرسلان، هاي ايش بيك هاي؟ أرسلان here. أرسلان هسه اوه بعد أرسلان من يلزق. أرسلان we need take picture. خلوا راح ناخذ صورة عفوية وهو يتحرك. Yes. ابو راس دوحس. روح اياني خلينا نصور هو بروحه. ارسلان look at me. Birthday boy. Look at me. Look to the camera. ماما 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 ماما. ارسلان. راح يشلع قلبنا طبعا. Birthday boy, look at the baby, look at the baby. ما حد يقدر يحكي وياه. تعال بابا وقاعد نصور يا معود. قول ما شاء الله. لين happy for you because you don't eat good. Okay, yeah. هسه باوعوا تمام perfect. Everybody look to the camera. انا وين راح اروح؟ وين راح توقفين؟ يمك ورا ايام. يلا اوقف هنا. باوعوا الكاميرا، باوعوا الكاميرا. Okay. يلا. Here we go. يلا 1 2 3 1 2 1 2 معود والله شوفي. يلا 1 2 3 look بابا. Here we go. Stand here in the middle. In the middle. 1 2 3 smile. Smile. أرسلان وين قاعد تروح؟ يلا smile. Smile. يلا روح بسرعة ورا انت. يلا روح ورا. يلا. يلا look، smile يا ارسلان، look to the camera. ايدينكم هيجي سووها، ايدينكم هيجي. لا، انا ما اقدر. Your face. Up, up your face. Okay, look at me. Up. It's too heavy. Okay, sit, sit, sit in the floor. Turn, turn more. Sit down. لا، مو يعني اقعد، لا. شيل هاي الميت. Don't touch it. اه. Happy birthday. ارفعوا ايديكم غير. Okay, 1 2 3. Yay! Hand up. 1 2 3. يلا، 1. Yay! وهسه خلصنا من الصور والتصوير، وما اعرف هسه شلون الصور راح تصير. دائما ناخذ تقريبا فوق 100 صورة، 200 صورة، خصوصا ويا الاطفال، على مود نشوف وحدة من عندهم من هاي 100 ولا 200 تطلع حلوة ها ومرتبة. هسه راح تشوفون الصور لنهاية هذا ال vlog. هسه شو راح نسوي؟ رايحين راجعين على البيت، راح نقص الكيكة ونعطي الهدايا حق ارسلان. خلينا نشوف شنو ردة فعله لما ياخذ هاي الهدايا. وهسه قاعد نعبر الشارع، ويلا تعالوا. جبنا الشموع، وين الشموع مبينه؟ Okay، وجبنا شموع، ثلاث شموع، لانه كم عيد ميلادك؟ How old are you؟ 3. 3 years old. هسه راح نحتفل وياكم. 1 2 3. 3. وراح نصور بنفس الوقت فيديو للتيك توك، راح نحتفل وياكم بعيد ميلاده. ليش؟ لان انتم عيلتنا، ما عندنا احد هنا، قلنا نحتفل وياكم. اهلنا كلهم لو بالعراق لو بالامارات، انتم صرتوا اهلنا. يلا يلا تعالوا معنا. هاي الشمعة الأولى، وهاي الشمعة الثانية، وهاي الشمعة الثالثة. يلا. Wait, wait. First we Sing. خلينا نوخر هاي شنو؟ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday عالسلامة. Happy birthday to you. سنة حلوة. سنة حلوة، سنة حلوة. يا جميل. يلا 1 2 3. البخ. يلا. يلا. Blow. Blow, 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 blow. يلا blow. Blow. Yes. Close your eyes. يلا غمض عيونك. بابا first. هسه الهدايا إلك. بابا first. يلا بابا. Hey, بابا first. You like it? حبيبي. يلا هسه يلا أرسل. عيان عيان عيان، take it out from the bag. Take it out. Wow. Hey, your favorite. You like it? Vlad and Nikki. You like it? Take it, yes and no. Happy birthday. Say thank Wow, Spider-Man. You like it? Oh. Nice. Happy birthday. Say thank you for your brothers and Baba. Say Thank you. أعطيهم بوسة. بوسة. بوسة البابا، وين بوسة بابا؟ الله. وهسه اجى راح وقت ان نقطع الكيك. يلا. Yeah, bravo. Wow. One more, one more. One more, one more. Nice. Wow, bravo. Bravo. Happy birthday. Can I cut my own cake? I can. Can I go? I'm gonna Okay. Here. I want. Can I cut my own? Here, I got. Just like that. طبعا ارسلان من شاف الهدايا نسى الكيكه و focus على الهدايا. Put your name. شنو هاي؟ Kiki, you put your name for Kiki. Got comic book to scratch. Wow. Show me yourself. I like it. And it comes with a stab. And the cape. The cape. Right. No! Thank you. But a water gun. يشوفه قاعد يشاركهم بعدها. Wow، ارسلان شلبس شد design. Turn, turn، خلينا نشوفك. Turn، خذنا لفه، turn. اها، wow. يلا ناخذ لك صوره، خلينا ناخذ لك صوره. 1 2 3. اها، 1 more. 1 2 3. يلا خلصت فلوسك، bye bye. وهسه رايحين عيد ميلاد صاحب ايان ويزن. ودخلنا للمكان هنا مسوين عيد ميلادهم. Happy birthday Aaron. Wow, nice. Let me see your hair. Wow, I like it. هذه ايرن mom اجت هنا. حاجزين طاولة بهذا المكان، حطوا هنا احذيتهم وراح يلبسون ال socks المخصوص لهم لهذا المكان وراح يروحون يلعبون. هنا عندنا واحد قاعد يلبس منو يزن. يلا خلصنا، روح. تعالوا خل اخذكم فره بالمكان. طبعا شلون صعده نزله اكو بيه هنا، يروح حق هذا المكان. It's okay، هسه اصور لهم اياه من هناك. هاي شوف هيجي. Wow، شوفوا هذا المكان هنا شلون حلو. هذا ال birthday boy لابس احمر. واشترى ارسلان pretzels، قاعد ياكل هنا. You like it? You like it? وهسه اجوا ياكلون البيتزا والكيك، وهاي جابوا الكيك، هنا جابوا كب كيك. جول. يا يزن. Yeah. Now, Does this happen every day? Listen to us very carefully. They kidnapped us and gave us candy. Yeah, that's how we like to kill. That's why we're gonna be here. We give you candy because Okay. Yeah, thank you for the candy. At least before we die, we have candy. Now, who Listen. Wanna join our family, vampire family? Yeah. Join Yeah? our family. Okay. Mama. Listen, if you don't gonna join our family, we're gonna eat your dad and your mom. You're recording because I. This is not a lie. Yeah. This is the truth. We We are are vampire telling you family. our secret. Now you cannot change your mind. Wait. You What? see, Mama video's always in the beach. Video because we are recording video. No, sun. The sun burns the vampire, but you don't get. Yeah. No sunscreen. No. Yeah, we're wearing sunscreen. We have special sunscreen. Now we are in 2021. Yes. Hey, Mama. إلى طبيب تخاف. How do you eat Give him your onion? Finger, let him bite it and take your blood. Mama, how do you eat onion? How do you eat onion? We don't eat onion. No garlic, no onion. We are special vampire family. We eat onion. مينا she like the camera وتسألني تريد واحدة مثلها. فوعد قال لها شنو قلت لها؟ Yeah, we give it to her when she join our family. Vampire family. Yeah. وهسه وصلنا لنهاية ال vlog. لا تنسون تشتركون بالقناة. طبعا انا شوي مزكم. سوي طبعا like. سوون like. خطية على مود مريم، سووا لنا like. حبايبنا شوي بلشنا واحد ورا واحد ورا واحد. طب طب. انت اول شيء بلشت وخلصت. انا خلصت بس رجعت لك. انت عديتيني. اي. هي النسرة العدد. النسرة. الله يسامحك. لا تنسون تشتركون بالقناة ومتابعتنا على انستغرام واليوتيوب والتيك توك. Okay. نشوفكم على خير. Bye bye يا حلوين. Bye.